FM، الكلمة ليك. باش تبعث جواب العبد. شكون العبد وشنو تقول له فيه؟ نجم يكون حي، نجم يكون ميت. مماتي، امي هي اللي ربتني. توفات وانا في الولايات المتحدة، والدار ما حبوش يقولوا لي الخبر باش ما يحيرونيش، فرجعت نلقاها déjà مدفونة عندها 8 اشهر، وقعدت متعارك مع الدار انا ذاك لمدة 6 اشهر، قعدنا متعاركين ما نحكيش مع حتى حد في الدار. نحب نبعث لها الحمام هذايا نقول لها راك ديما في قلبي يا مامتي. الله يرحمها. Bon، نشوفوك تأثرت برشا من ايه ربيتك هي. Oui. واضح. شكون ال super-héros المفضل نتاعك؟ في الميدان؟ في الدنيا. دنزل واشنطن. Oui. انت توا كيفاش تحس في روحك؟ الحالة النفسية نتاعك تو actuellement. Actuellement. تو. هو يقول لك الواحد quand il dégage des choses ديما خير من اللي يخليها في قلبه. انا اول مرة في حياتي نحكي انا مامتي، jamais، حتى اقاربي ما حكيت لهمش. هي حالتك النفسية تو كيفاش تحس في روحك؟ Soulagé. وال devise في حياتك شنو هي وليد النهدي؟ Money money money، فلوس. لا، ال devise، ta devise dans la vie. تخيل فلوس. طموحك. طموحي avoir un Oscar في هوليوود، هذاك الحلم الاكبر نتاعي معناتها. عندي الحق باش نحلم bien sûr. Cap FM، الكلمة ليك.